الله لا يوفقك ابو فراوله، حتى من تخبرت ما خلصنا منك. ها هاي شنو؟ شو سوى هذا انا؟ يما هسه تقعدي وانا افهمك. يلا خلنا نقعد واشوف شو تفهمني. كش لا انا بهالشوفه. يلا فهمني شو يسوي هنا؟ يما راضي طرده من بيتهم وخلاه يطلق امه لان ما قبلنا نطي نغم. حل يستاهل حتى يعرف هاي تاليته اللي يركض ورا النسوان. ويعني هسه هو الشريك جاي لهنا؟ راح يعيش هنا ويانا بالبيت. شلون يعيش ويانا بالبيت؟ رجال غريب شلون تخليه يعيش ويانا بالبيت؟ يما شنو غريب غير ابوي؟ ابوك انت، بس انا اعرفه والفه وياه. يما لا تصعبين السالفة كلش، رجعوا تزوجوا حتى ما يصير غريب. انا ما احاول اخلص منه وانت تقول رجعوا وجهه تقول باط. يما ترى ابوي يحبك وحتى هو مساع قال انا احب امك كلش اموت عليها، صح لو لا ابوي؟ صحيح. عيني لا يحبني ولا احبه، انا مرة خطبوني وراح اتزوج. شلون مخطوبه وراح تتزوجين؟ زين ومنو هذا الخطبك؟ من قارن بنجلاديش حاكاني وراح نتزوج عن قريب. يما انت راح تخبليني، ذاك اليوم تزوجتي للسوري وهاي المرة تريدين تزوجين بنجلاديش؟ ما اصير ابد وانا ما اقبل دوم. القبلت والما قبلت يطبك مرض وانت من ماخذ رايك؟ ها يعني هيجي؟ يما اذا صدق سويتيها وتزوجتي من قار الا اكتله. اهدى اذا بيك خير خلنا نتزوجه وتدنا وهذا خي يطلع برا. يطلع برا وين يروح؟ ما تقولي لي؟ مشكلته هاي، واذا ما تريده يطلع برا البيت خي يظل قاعد يم الحديقة، لا يجي هنا يقعد يمي. ها هي تمام. بوي تحمل هاي كم يوم بالحديقه على ما احاول اسوي حل حتى ارجعكم. هاي هي تمام. يعني انت هسه خربت ويا مهدي؟ اي خربت اياه وحتى الفلوس الضامن عندي بعد ما طياله يموت. ايه يا اخي ولي واقول لك صدق انت بعد شمت انا روح جيب اختك كيكة مني او خلي يطلقها. لا خليها كيكة حتى طلقتها منه شنو الفايدة؟ مو خاف امها هاي المسمومه تظل شاده وياها. لا ما لك علاقة بعد ما تحاكيها. وش مدرك بعد ما تحاكيها؟ مو كانت شاده وياها لين ابو مهدي تزوجت، هسه من طلقته بعد ما تحاكيها. هاي تاليها انام بالحديقه من ورا امك. ما لك علاقة ابوي، اتحمل هاي كم يوم على ما اشوف لكم حل حتى ترجعون سوا. هاي نتحمل وامرنا لله. ده روح شوف يا دق الباب. ها تفضل. ها مهدي انت مو قلت ارد لك خبر شو لسه كل شي ماكو؟ مو هسه بعدين تعال. يعني شو وقت تجي؟ هيجي سنة سنتين. شنو تضحك علي انت يوميا طلع سالفة؟ هذا الموجود يعجبك ما يعجبك. ترى انت تعبتني ليش تخليني النوبة اتصرف وياك غير تصرف؟ شوف ولك خاف شفت روحك تعلمت شلون تضرب بوكس ودفره وقمت تهدد. امشي منها لا اخليك تزحف. ولك تضربني؟ اخ ايدي تضربني الا اشتكي عليك واذبك بالسجن. نعل على وادي اغلق عيني. قنبل ها تعال ولك. ها ايش رايد؟ ولك ليش من نتمر ما تسلم علي؟ ما شفتك. ها ليش تضرب؟ حتى ثاني مرة تشوفني. تضربني لو بتحط ما بصدق مهدي. امشي لك. بسيطة يا مهدي قاموا يعايرون بي من وراك. ها تفضلوا. انت مهدي؟ ها انا اسمي جاسم. مهدي جوا صيح لكم؟ لا احنا داخلين له. زين هو شو مسوي مهدي؟ ضارب له واحد بيده بسكينة. هاي شنو شكو؟ مهدي وين؟ مهدي غير هو فتح لكم الباب؟ ها صدق؟ الله يطيح حظك يا مهدي، هذا شو مسوي له من مصيبة اليوم؟ اقول لك يما راضي. ها يما. هن ايش قد فلوس مهدي الضامن يمك؟ 5 ملايين. ليش؟ 5 ملايين. شاي يا يمي ما تعرف تطل امك مليون تشتري بي ذهبات؟ ها؟ اي ان شاء الله يما بعدين هسه عندي شغله خل اروح انا. منو هم ذاك؟ لو مخلفت الارنب ولا مخلفتك المحمض. مشكلة هاي النسوان من يسمع عند واحد فلوس الا ياخذهن الا يرتاحن. يا ابوي هذا سواها واشتكى علي شوكه. ها راضي اوقف. ها ايش رايد؟ شنو ايش بيك راضي؟ زعطوط انت وظلت تزعل؟ احترم نفسك ولا تقول زعطوط، انت الزعطوط. ها يعني انت قافل على الزعل. خويا اذا هيجي اعطيني فلوس الضامن يمك، وبعد ابد ما يدور لساني على لسانك. يا فلوس. شنو يا فلوس؟ الفلوس اللي ضميتني يمك. مالك فلوس يمي ودينار ما اعطيك. ها يعني هيجي؟ ايه هيجي، او شو تريد تسوي سوي، ايدك لك. راضي لا تسوي هاي السوالف وياي، مو انت تعرفني كل الزين. ايه اعرفك وماك افرغ منك، ولا تطبق علي. شوف انا لحد الان محترم الزاد والملح اللي بيناتنا، وما اريد اذيك يا راضي. انت تاذيني؟ ايش تريد تسوي مثلا؟ انت تاذيني؟ ولك كانك انت ردتها. اقول لك ها سواها صدق. بسيطة يا راضي، ما تعطيني فلوس؟ اقول لك ماما. ها قولي. خطيه ابوي نايم بالحديقه. طب مرض شو اسوي له؟ خلي تفيده ام راضي. شو تفيده بعد غير طلقها؟ مو هو طلقها، راضي خلاه يطلقها غصبا عليه. ماما خطيه ليش ما ترجعي له حتى يجي هنا يمنا؟ ابد ما ارجع له حتى راوي شلون يتزوج علي. وثاني شيء انا خطبت وراح اتزوج. شنو؟ من خطبك؟ من قال بنجلاديش حاكاني وراح نتزوج عن قريب. ماما صديق كذي تردين عالم تضحك علينا، عفت الدنيا كلها تزوجين بنجلاديش. ايه اتزوج بنجلاديش، خل تضحك العالم، احسن ما اخذ لواحد روحه ما حاميها مثل هذا الكاتله روحك عليه. بس ماما ترى ابوي يحبك، وهسه كنت قاعد يمه وقال انا احب امك واموت عليها. من حبته حيه ان شاء الله هذا ابو النسوان، وذن السوالف ما يمشن علي. عبالك ما ادري هو دزيك، يلا قوموا منا قومي. اوهو. ها ابويا بشري، قنعتيها لو لا؟ لا بابا قافله ما تقبل، وعرفت انت دزيتنا حتى تقنعها. نعلع على ابو الحظ، انا لو عندي مكان اروح له يا باوع شهرته. زين بابا وهسه ايش راح تسوي؟ يعني شو اسوي؟ يطبها طوب لا ترجع. انا علمك يا راضي، ما اعطيني الفلوس انا اعرف شلون اجيبهن. هاي شنو هالصوت؟ ولك يما راضي قاعد، يما راضي. رايده. ولك قوم، هذا صوت من شنو بالبيت؟ ما يمكن بزونه، ماكو شيء ماكو شيء. من ام ذاك وام ذا امك. هسه شو اسوي؟ هم رجعنا احسن. ضربك يا راضي، حتى فلوسك ما قبضتهن بعد، روح.